دونك مرحبا بالتلاميذ في جدع مشترك في تمرين جديد من تمارين الرياضيات، ودائما حول لي جينيراليتي سو لي فونكسيون، يعني الدوال العدديه. بالنسبه للتمرين يقول سوا جي لا فونكسيون ديفيني بار جي لي اكس يساوي جذر 3 ناقص 2 اكس ناقص 1. السؤال الاول ديتيرميني دو جي، يعني غنلقاو مجموعه التعريف ديال الداله. اذا اول حاجه غنكتبوها دونك غنكتبو جي لي اكس هي الاولى تساوي جذر 3 ناقص 2 اكس ناقص 1. صافي. اذا دي دو جي تساوي اكس ابارتيان ام، بحيث قلنا ملي تيكون عندي الجذر بالنسبه للدوال اللي فيهم الجذر دائما تناخذ داكشي اللي وسط الجذر. فشنو عندي وسط الجذر؟ هي هذه، غنكتبو هنايا 3 ناقص 2 اكس مالو خص يكون اكبر او يساوي الصفر. اذا دائما ملي يكون عندي الجذر وقلت لك قيم مجموعه التعريف تاخذ داكشي اللي وسط الجذر اكبر او يساوي الصفر، فتولي هذه انيكواسيون متراجحه غتحلها بالطريقه اللي تتعرف. دونك غنرجعوا للاعداد الطرف الاول، دونك الطرف الثاني ناقص 2 اكس اكبر او يساوي ناقص 3، ثم غنرجعوا ناقص 2 للطرف الثاني، ولكن هنا دائما ملي تيكون ناقص حدا اكس الرمز يتغير. اذا غتولي اكس اصغر او يساوي ناقص 3 على ناقص 2. اذا نردوا البال دائما ملي تيكون ناقص حدا اكس الرمز يتغير. اش غتولي؟ غتولي اكس اصغر او يساوي 3 على 2. اذا جميع الاعداد الاصغر من 3 على 2 هما الحلول ديالي. اذا دي دو جي اشنو هما الاعداد اللي صار من 3 على 2؟ هي من ناقص الفيني حتى 3 على 2. واضحه الامور؟ واضحه. بالنسبه للسؤال الثاني مونطري كو جي 3 على 2 est une valeur minimale de f sur دي دو جي. بالنسبه لهذه بحال الا قلت لك في السؤال دائما ملي تنقول لك مونطري كو وعطيتك العدد ولا جي العدد يكون فالور مينيمال، دائما غتاخذ اي جي داكشي اللي عندي في جي اكس فالور مينيمال بها اذا اكبر، كون بها فالور ماكسيمال اصغر من جي اللي 3 على 2. اذا دائما ملي تيتعطى داك السؤال مونطري كو عدد يكون فالور مينيمال دو اف سور دي دو جي، دائما الداله ديالك تكون اكبر من داك العدد اللي بغا. صافي. وباش نبين هذه دائما راه تنعرفوا في الرياضيات باش نقارنوا عددين يكفي نحسبوا الفرق ديالهم. اذا هذه غندير جي اكس ناقص جي اللي 3 على 2. شفتوها بالاعدادي. شفتوا الا عندك ا، الا بغيتي تبين بور مونطري ا سوبيريور ايكال بي، تتعرفوا بانه يكفي نحسبوا ا ناقص بي. الا لقيتيه اكبر من الصفر دونك راه ا اكبر من بي. لمقارنة عددين يكفي مقارنة فرقيهما. إذا داكشي اللي غنديرو. إذا باش نبينو هادي يكفي نحسبو الفرق. دونك هذا السؤال الثاني. إذا شنو خاصني نحسب؟ أنا خاصني نحسبها. غنحسب جي لي إكس ناقص جي لي 3 على 2. صافي. تتساوي جي لي إكس عطات هي 3 ناقص 2 اكس ثم ناقص 1. عاد غنشوفو جي لي 3 على 2 شحال عطينا. جي اللي 3 على 2 غتساوي جذر 3 ناقص 2 في 3 على 2 ناقص 1. غتعطينا 3 2 مع 2 غتمشي، إذا غتبقى لي ناقص 300 ناقص 1. 3 ناقص 3 هي 0، إذا غتبقى لي ناقص 1. صافي. إذا هذه جي اللي 3 على 2 هي ناقص 1 مع هذا الناقص. ردوا البال. إذا غيكون الناقص هو الأول، باش نديرها بلا مغاير. الناقص ديالي كاين عاد ناقص 1. صافي. إذا غنكمل الحساب ديالي. إذا تساوي جذر 3 ناقص 2 اكس ناقص 1. الناقص مع الناقص غيولي زائد 1. إذا غيمشيو هاد جوج. إذا غتبقى ليا جذر 3 ناقص 2 اكس. ودائما ملي تيكون عندك الجذر راه عدد موجب. دائما الجذر موجب، ما عمره تيكون سالب. ما عمر الجذر تيكون سالب. إذا أكبر
من أو يساوي صفر. إذا داكشي اللي حسبنا الفرق لقيناه أكبر من صفر. إذا العدد الأول أكبر من العدد الثاني. دو جي لي إكس ناقص جي لي 3 على جوج أكبر من أو يساوي صفر. ألوغ جي لي إكس أكبر من جي لي 3 على جوج. صافي. إذا ملي تلقى الفرق كبر من الصفر إذا العدد الأول أكبر من العدد الثاني. ألوغ ولا دونك جي لي 3 على جوج est une valeur minimale. Minimale. Ça fait de F. De G. G, ماشي F. De G. Sur du G. Ça fait. ثم السؤال الموالي montrer que le taux de variation تساوي هاد العجبة هذا. إذا نبينوها. صافي. إذا غنمسح السبورة هنايا. باش نبينو. إذا أشنو عطانا؟ عطانا جي لي إكس دايما. دونك السؤال 3 جي لي إكس تساوي جاد 3 ناقص جوج إكس ناقص 1. صافي. إذا بغينا نحسبو لو تو دو فارياسيون. إذا سوا أ إي بي دو ريال تنتمي بطبيعة الحال لمجموعة التعريف. إذا تي لي أ بي كخاصية شنو تساوي؟ هي إف لي جي لي أ نقدرو جي جي لي أ ناقص جي لي بي على أ ناقص بي. صافي. غنعوضو جي لي أ هي الجذر ديال هادشي. إذا تتساوي جذر 3 ناقص جوج أ ناقص 1. ها هي جي لي أ فين ما كان إكس عوضتو بأ. ها الناقص اللي بيناتهم ها هو وندير القوس ردو البال باش نعوضو بالجي لي بي. إذا غتولي حتى هي جذر 3 ناقص جوج بي ناقص 1. صافي. على أ ناقص بي تتساوي جذر 3 ناقص جوج أ ناقص 1 ناقص هادي ناقص على ناقص هي زائدة على أ ناقص بي. غيمشي 1 مع 1. إذا غتبقى ليا جذر 3 ناقص جوج أ ناقص جذر 3 ناقص جوج على أ ناقص بي. شوف فين بغينا نوصلو حنايا. حسبها ليا ناقص جوج للفوق. إذا هاد الجذر مخصوش يبقى للفوق. إذا باش نتخلصو منو غنضربوه في المرافق ديالو. إذا غنضربوه في المرافق. صافي. غنضربوه في المرافق. إذا غنمسح هنا باش نضربوه في المرافق. إذا شنو غتعطينا؟ دايما تي أ بي. شنو هو المرافق ديال هذا؟ هو الزايد ديالو ياك. إلا غتولي نصغر الكتابة شوية هي جذر 3 ناقص جوج أ ناقص جذر 3 ناقص جوج بي. المرافق ديالو هو بلاصة ناقص غتولي زايد. المرافق في راه في. إذا غتعطينا جذر 3 ناقص جوج أ زائد جذر 3 ناقص جوج بي. إذا إلا ضربنا الفوق غنضربو حتى لتحت. أشنو عندي تحت؟ أ ناقص بي. فاش غنضربوها في ذاك المرافق هذا جذر 3 ناقص جوج أ زائد جذر 3 ناقص جوج بي. صافي. هذه متطابقة هما أ ناقص بي
عامل لي ا زائد بي هي ا أس 2 ناقص بي أس 2. إذا هذه متطابقة هما. شنو غتعطينا؟ غتعطينا ا أس 2. إذا مع الجد غتمشي غتولي 3 ناقص 2 ا ناقص بي أس 2. ردوا البال هنايا 3 ناقص 2 بي. صافي. إذا ا أس 2 هي هذيك بي أس 2 هي هذيك. غيمشي للجذر والتحت غيبقى كما هو. إذا غتولي ا ناقص بي جذر 3 ناقص 2 ا زائد جذر 3 ناقص 2 بي غتساوي 3 ناقص 2 ا ناقص 3 زائد 2 بي. ناقص مع ناقص غيولي زائد على ا ناقص بي جذر 3 ناقص 2 ا زائد جذر 3 ناقص 2 بي. هنا عندي واحد جوج عددين متقابلين وهنا غنعمل بجوج ولا بناقص جوج. غنمسح هنايا غنكمل هنا. إذا غتساوي إذا هنايا ناقص جوج ا غنعمل بناقص جوج. إذا غنعمل بناقص جوج اش غتولي؟ هادي ناقص جوج اللي غتبقى ليا ا وهادي فيها زايدة غتولي ناقص. إذا ا ناقص بي ولتحت غتبقى كما هي ا ناقص بي جذر 3 ناقص 2 ا زائد جذر 3 ناقص 2 بي. غندير واحد الاختزال. إذا غتساوي ناقص 2 على جذر 3 ناقص 2 ا زائد جذر 3 ناقص 2 بي. صافي. ثم السؤال الموالي déduire la variation de f du g sur d du g. صافي. إذا بالنسبة لا فارياسيون كي داير هذا العدد موجب كي داير هذا موجب والمجموع بيناتهم إذا تحت موجب والفوق سالب. إذا فهو inférieur à 0 d'où g est décroissant sur moins l'infini l'infini 3 على 2. إلا بغيتي ترسم طابلو دو فارياسيون بالنسبة لطابلو دو فارياسيون هنا دائما نديرو ديك دي دو جي موان لانفيني 3 على 2 جي دو اكس كي دايرة ديكرواسون حيت سالبة. صافي. ثم بقى لينا السؤال الأخير هو تراسي سي دو جي. إذا غنمسح هنايا باش نرسمو الشكل ديالنا باش يكون واضح. إذا غنرسم علم متعامد مماثل ثم غنبداو الخدمة ديالنا. دونك هنايا إي وهنايا جي. هنايا غنجي هنا غنديرو الجدول ديالنا إكس جي لي إكس غنهبط هي مثلا 0 ناقص 1 على 2 ثم 1 ثم ناقص 2 ثم آخر قيمة هي 3 على 2. إذا ميمكنش ناخد شي قيم اللي كبر من 3 على 2 غنردو للبالة. إذا دائما القيم اللي تناخدو هي من 3 على 2 لتحت حيت هداكشي اللي لقينا في المجموع الثالث ناقص ما لا نهاية 3 على 2. إذا الصورة ديال 0 غتعطينا 3 ناقص 0 هي جذر 3 ناقص 1 غيعطينا تقريبا 0.7. ثم الصورة ديال ناقص 1 على 2 اش غتعطينا؟ جذر 3 ناقص 2 ناقص 1 على 2. إذا غتعطينا الزائد ياك غتعطينا جذر 3 غيتختزل هذا مع هذا غيبقى زائد 1 ناقص 1.
4 هي جوج، جوج ناقص 1 هي 1. ثم الصورة ديال 1 عطاتينا 3 ناقص جوج هي 1، 1 ناقص 1 هي 0. ناقص جوج، ناقص جوج هادي عطاتينا ناقص 4، ولا نديرو ناقص 3 أحسن. ناقص جوج في ناقص 3 هي ناقص 6، مع ناقص هي زائد 6 ياك، 6 زائد 3 هي 9، جذر 9 هي 3، 3 ناقص 1 هي جوج. ثم 3 على جوج راه حسبنا الصورة ديالو قبيله هي ناقص 1. إلا غنجي غنضرب 3 النقاط 0 0.7، إذا 0.7 هي هادي. ثم ناقص 1 على جوج 1، ناقص 1 على جوج 1 هي هادي. ثم 1 0 1 0 هي هادي. ثم ناقص 3 جوج 1 جوج تقريبا هي هادي. شحال غنطلعو؟ ناقص 3 غنطلعو جوج تقريبا هي هادي. ثم 3 على جوج هي 1.5، 1.5 تقريبا هي هادي. شحال غنهبطو؟ نهبطو ناقص 1 ونرسمو المنحنى ديالنا نجمع بين النقاط. إذا هاد النوع ديال الدوال يكون مقاد. دائما ملي تيكون الجذر دائما المنحنى تينطلق ليا من مجموعة العدد، داك العدد اللي عندي وسط الجذر داكشي اللي دقيق أكبر. ونتمنى أن هادشي يكون واضح. إذا هادي نسبي بوجي، وهذا تيمشي دائما وباراليل مع هذايا، دائما تيمشي مع بالتوازي. نتوما بطبيعة الحال غتخدمو بالمسطرة باش يكون داكشي ديالكم مقاد. ونتلاقاو في حصة أخرى من حصص الرياضيات.